صباح الخير عليكم العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة بحال العاده. فيديو جديد، هذا الفيديو ديال هذا النهار حتى هو دائما تحت شعار الفيق بكري بالذهب مشري. علاش قلت لكم هكا؟ ملي كنفيقوا بكري حنا العيالات كنمشيو نخدموا، كنخدموا في الدار، في الدويره ديالنا، كنوقفوا مع وليداتنا وكنديروا كاع الحوايج اللي خاصنا نديروهم كنديروهم. هذا النهار انا اعوذ بالله من قولة انا اختكم راه فايقه مع 5:15، الحمد لله. نوض وديت المسائل اللي خاصها تندار وصليت الفجر الحمد لله، وخدمت شحال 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 ديال الاشغال، ما نقدرش نقول لكم بلا ما نعدد عليكم. كنبغي غير نبين لكم راه بنادم كيقضي شغلو بزاف ملي كيفيق بكري. وبغيت نشارك معكم في هذا الفيديو واحد الحاجة اللي هي مهمه، لهذا message لا للمغاربة اللي عايشين في دول غير بلادهم ولا الناس ديال المغرب، يعني سواء تفرجتوا فيا خوتي المغاربة اللي في المغرب ولا خارج المغرب. كنبغي نقول لكم راها اوروبا، وهذا مهم جدا، راها ما سهلاش. ماشي حسابكم حنا ملي كنجيو لاوروبا كنغرفوا الفلوس غير موجودة والفلوس بالباله كنبقاو كنهزو. اكيد الفلوس كاينه، ماشي ما كايناش اوروبا، ولكن بالنسبة للناس اللي كتخدم والناس اللي كدير المجهود ديالها والناس اللي كيخرج قلبها بيني وبينكم. بصح بصح والله العظيم راه حتى حاجة ما سهله، سواء كنت خدام عند الناس ولا كنت خدام بوحدك، راه حتى شي حاجة ما هي سهله. الحمد لله. كنبغي غير نقول الانسان يطلب الصحة والسلامه. ملي كتكون عندك الصحيحة ديالك وملي كتكون مهني في دماغك كتخدم، يعني كتقول انا ما يمكنليش نبقى جالسه. وانا رديت البال لهذه النقطه، ما نكذبش عليكم، نهضر لكم على تجربتي. انا كنعيا، ما راني بنادم كنعيا وكيطلع لي كلشي بعض المرة في راسي وال stress وكلشي. ونزيدكم غير بين قوسين، انا ما كنخدمش عند الناس، خدامه في ديالي، يعني الخدمة ديالي، وهكا كنتكره وكيجيني stress. ومني وكيكون عندي كنقولوا حنا الفرحه ملي كنكونوا ماشي للمغرب في الصيف. علاش كنقول انا ماشي للمغرب؟ غادي نتهنى من الخدمه، من حريق الراس، من الفياق بكري. ملي كنمشيو للمغرب كنفيقوا بكري، سبحان الله العظيم، حنا راه مريقلين مع الساعه، واخا المغرب والراحة والعطله وهذه، فكنفيقوا بكري. وواحد الحاجة اخرى انا اكتشفتها بالاخص سبحان الله العظيم هذا العام بالضبط، سيمانه العطله، وفي التالي بديت كنحس براسي انني انسانه غير نافعه، ما خداماش، شي حاجة ناقصاني. الخدمة ولا كتبقى كتحس بها في الدم. علاش اخوتي؟ لحقاش في المغرب كاين غير الراحة كتخرج الفلوس، اما هنايا الانسان منين كيفاجي على راسو هو راسو كيبقى كيخدم كيدخل الفلوس ومرتاح. اذا هذه مقدمه ان شاء الله، قولي هذه مقدمه ولا العرض. المهم دابا حنا ماشيين ان شاء الله، غادي نشارك معكم هذا النهار واحد الجزء، جزء صغير من حياتي هو ديال هذا النهار، اللي هي بداية الاسبوع، نهار ديال الاثنين في الصباح شنو كندير. غير باش نقول لكم نهار الاثنين بالنسبة للخدمة ديالي على برا كتعتبر عطله، ولكن شوف العطلة ديالنا كيفاش كدوز. العطلة ديالي ما هي عطله، كنفيق الصبح بكري وكنمشي كنتقدى السلعة ديال الخدمة ديالي. غادي نوريكم شي حاجة بسيطة هذا النهار. المهم والاهم الفيديو ما يجيش طويل، وفي نفس الوقت غادي تكون منه اكيد واحد العبره. صافي، يلا الشرفة خليتكم معايا، وبحال اللي كنقول لكم ديما عندكم تنساو التفاعل، لحقاش الا جبرت التفاعل كاين في هذا النوع ديال الفيديوهات فاكيد غادي نمشيو في هذا المسار هذا. يلا هانتوما معايا. ودابا انا وصلت لبلاصه فين كنتقدى السلعة ديال الخدمه. هنا كيبان لكم هادو الاثاث ديال الدار. ايه هذه هي الخدمة ديالي، هذا هو المجال اللي كنخدم فيه. كنخدم في المجال ديال ال commerce، كنبيع ونشري في المسائل ديال الدار، وكنبيع حتى في الحوايج ديال اللباس. المهم مخلطه الامور. المهم اخوتي بغيت نقول لكم الفيديو ديال هذا النهار كنبغي نقول لاي واحد سواء كان عايش في المغرب ولا خارج المغرب، كنقول له المثل اللي قالوه. جدودنا، الناس الاولى اللي كلها هضرتهم حكام، هي والله ما قفلت لا فورت. شي هذا المثل هذا راه ما تقبضش وقال غير هكاك. راه الا بغيت تعيش مزيان وتعيش مستور وتعيش مرتاح، راه خاصك تخدم، خاصك تضرب تماره، خاصك تفيق بكري، خاصك تصبر، خاصك ما تبقاش تقول انا في الغربه، لحقاش الا بقيت كتقول انا في الغربة ومنزل عليك الضيم غادي تبقى مضيوم، فهمتوا؟ ولهذا خوتي العزاز، انتم كتشوفوا هذا غير جانب، انا ما عنديش شي نهار ديال العطلة نهائيا، نهار العطلة ما كاينش. النهار اللي كنحس به زعما هذاك النهار راه عطله، انتم كتشوفوا كنجي كنتقدى فيه. وهذا النهار هذا دابا راني شاركت معكم غير واحد المقيطع صغيور لواحد الجهه. هذا النهار كنضرب جوج المدن، كنمشي لجوج المدينات، مدينة في الصباح ومدينة في العشيه. المدينة ديال الصباح كنتقدى منها الطرف ديال السلعه، ومدينة اخرى كنمشي لها في العشية كنتقدى منها طرف اخر. راكم كتعرفوا بنادم كيهبل، ها اللي مطلوب له السلعه، ها اللي ناقصك، ها يعني كاين بزاف ديال الحوايج. وزيد عليها انني عندي وليدات وكنفكر فيهم، ها هذا اللي كيقرا وهذه شنو كدير، خصني نتبع هذه، اجي انت. التليفون ما كيحبسش، التليفون ديالي ما كيحبسش، مع الولاد، مع الخدمه، مع ال clients. ايوا المهم انا دابا كنوريكم حتى شنو كنبيع، هذا كنوريكم ال échantillon ديال الحوايج اللي كنبيعو. حاجة زوينة هنايا في ايطاليا، عندهم السلعة زوينه. انا ما كنهضر على السلعة اللي كيبيعوا الشينوا ولا لا، حنا كنهضر، انا كنبيع الحوايج ديال الطاليان، يعني الشركات الايطاليين، يعني كنجيب داكشي غزال، الحاجة اللي ما كتحشمش، السلعة اللي ما كتحشمش. هنايا بغيت نوريكم غير واحد القضيه، وهذه بالنسبة للناس ديال فرنسا. قالوا لي بان ما عندكمش les zars، حنا هنا كنقولوا لها lenzola، هو ليزار complet بهذيك التحتاني والفوقاني والوسايد ديالو. شي ناس من عائلتي قالوا لي تما ما كتجبروش، حنا عندنا هنا موجود الحمد لله وكنخدموا فيه بزاف. زعما اللهم لك الحمد، يعني كنخدم في هذه القضية هذه مزيانه عندنا هنايا. وانتم ما واش قولوا لي واش بصح نتوما ما عندكمش؟ ناس فرنسا، الناس بلجيكا، قولوا لي المانيا، واش عندكم هاد les zars هادو les complets اللي فيها التحتاني وجوج مخدات والفوقاني ولا لا؟ الله يجازيكم بخير. هذا نداء للخواتات وحتى للخوت، علاش لا؟ قولوا لي شنو، واش هادشي كاين اللي قلتو ولا لا، لحقاش انا من العائلة ديالي قالوا لي فرنسا ما عندهمش les zars complets. اذا نتسنى الجواب ديالكم، فهمتوا اخوتي العزاز؟ بالنسبة للناس اللي كتسمعوني، كنقول دائما الناس غادي تجي من المغرب، كنقول لهم شوفوا، راه اللي كيجي لهاد الارض راه ماشي كيجي كيجبرها واجده، لا والله العظيم الا خاصك تضرب تماره بصح ومزيان الا بغيت تعيش مزيان. وهذا كذلك حتى الناس اللي شي بعضين كيدخلوا عندي الفيديوهات وكيقول لك وسيري تخدمي على راسك، وسيري غسلي المواعن، وسيري. انا اختي، اخويا، انا كنغسل المواعن وانا مقابله داري الحمد لله ومقابله وليداتي، وما نقولكش ونزيد عليها خاي العزيز، اختي العزيزه، راه كنخدم حتى خدمة اخرى. اما اليوتيوب راه ماشي خدمة اللي يعتمد عليها، اليوتيوب وبالقناه ديالي المشاهدة راه ما كاين والو. راه الناس اللي دايرين اليوتيوب هما يعاودوا لكم. انا راه عندي خدمتي، هذاك واحد المتنفس درتو في واحد الوقيت اللي كنت حاسه بها في القنط وعمرت وقتي، والحمد لله ما ندمتش عليه. واخوتي الحبايب، عرفتي الراس ديالي هدا، حق الله العظيم الراس ديالي عرفتي تبوق تبوق، داك بنادم اللي راسو مبوق. انا عارف ما تضحكوا على هاد المبوق، ولكن الحقيقة هي هذه. شنو نقول لكم؟ الله يرزقنا الصبر والصحة والسلامه. خدمتي صعيبة وباش المهم من بعد نهضروا، خدمتي صعيبه، فيها التركيز وفيها الصبر مع البشر. دابا راسي كي قلت لكم ضرني، وهادي راها 12 و هادي راه 12 و 20. المهم انا مازال قدامي الخدمة وراسي ضرني. غادي نمشي اخوتي نشرب شي كويس القهوة وناكل شي حاجة خفيفه. البنات راه دايرة صيام متقطع، هي راني مازال ما فطرتش، انا اصلا ما فاطرش هاد الصباح. غادي نمشي نشرب شي قهوة وناكل معاها شي حاجه، ايوا والغدا تيحون الله حتى تيجي وقت الغدا. انا مازال عندي الوقت، مازالين خدامين، مازالين دايرين. يلا خوتي خليتكم وتمشيو معايا تما، نقول لكم بالسلامه. صافي. ايوا دابا مرحبا بكم، نشربوا قهوة مجموعين. ما كرهتش راني مجموعة معكم بصح هنايا كاملين، خوتي وخواتاتي العزازات على قلبي اللي كنشوفكم، العائلة ديالي، الله يحفظكم ولا يخليكم عليا. المهم جيت نشرب قهوة وناخذ معاها شي حاجه، كي كنقولوا نهرس الجوع وفي نفس الوقت يكون فطور، لحقاش انا كي قلت لكم كندير الصيام المتقطع. ايوا والغدا يحون الله حتى نسالي عاوتاني ونتغدى. المهم خوتي العزاز، كنتمنى هذا الفيديو تفهموا المغزى منه، كنتمنى دوزوا النهار بخير وعلى خير، وكنتمنى انكم ما تنسونيش ب les likes، بال partage على اوسع نطاق، وتشجعوني واش يعجبكم هذا المحتوى هذا الجديد ولا نخليوه في المواضيع ديالنا. يلا تهلاو لي فراسكم ونتلاقاو ان شاء الله في الجديد. السلام عليكم.